مساء الخير عليكم او صباح الخير وقت ما انتوا بتسمعوا الفيديو. النهارده هنشتغل على توقعات الشخص اللي هنحطه في بالنا والعلاقات الصعبة. ناوي على ايه؟ افكاره بتقول ايه؟ مشاعره بقت بالنسبة لنا ايه؟ لو بان معانا حاجة بقى في الطاره، تصرفاته، هو بيتصرف كده ليه، ايه النوايا بتاعته، ولو في نصايح هنديها. طيب، بحروف اسم الشريك وبنوعين من الاحرف. بحروف اسم الشريك نوعين من الاحرف، اوكي، ونوعين من الاحجار. معانا حجر العقيق الاخضر ومعانا حجر التايجر اول. ادي الحجرين. ركز، طقطق على احجار اقوى من الحروف او بنوعين الاوراق. ادي نوع وادي نوع. الناس اللي بتحب تختار بالاوراق، والحروف هتلاقيها في الديسكريبشن تحت. وقبل ما نبتدي مع بعض احب انوه عن تخفيضات لعيد الاضحى. دي هتكون اخر تخفيضات لينا، وهياخد عدد معين، والتخفيضات على القراءات فقط مش على الجلسات. جدول الجلسات عندي كله مليان، فالتخفيضات على القراءات فقط. هيبقى القراءات دي ابتداء من اول ما بينزل الفيديو النهارده، هتكون لحد 20 رمضان. 20 رمضان، اوكي؟ ركزوا معايا. هاخد عدد معين، لو العدد ده اكتمل قبل 20 رمضان هعمل ستوب، اكتمل ل 20 رمضان او ما اكتملش هعمل ستوب، يعني اخرنا 20 رمضان. فاسالوا على التخفيضات، هتلاقي الرقم برضو بتاع التواصل واتساب تحت في الفيديو. وتعالوا نبدا مع بعض دلوقتي بالعلاقات المعقده ونشوف الوضع بيقول ايه، وهناخد القراءه الاولى. الناس حبايبي اللي اختاروا الحجر تايجر اي، تعال نشوف طاقه الشخص اللي هتحطه في بالك. المجموعة الأولى على حسب الحروف اللي أنا حطيتها، والحجر تايجر آي، وطاقة الناس المتواجدة معايا. يا ترى إيه الطاقة المتواجدة معانا؟ التو اوف سورد، يعني واضح إن الطاقة فيها قرارات، فيها انفصالات، فيها إحساس بالظلم، إحساس بالألم، إحساس بالوجع. حاسس إن في حاجة مش سليمة في الداخل. دي أول طاقة ظاهرة معايا. على فكرة حتى انت لو بتقول انا خلاص فكيت، مش عايزة اكمل، انا تعبت من العلاقة دي انتهازية او مهلكة او بتستخدم طاقتي. مبدئيا انت لسه داخلك حب مع كوين اوف كاب. على فكرة كمان الشخص ده مع كينج اوف كاب في حب. الكوين سوري، الاسم هنا ايه؟ الايس اوف كاب، وهنا البيج اوف كاب. في حب في اتجاهكم انتوا الاثنين، ولكن من الواضح جدا ان في شخصيه قدامك بتستفزك. تعالى ندخل جوه الطاقه ونشوف بتقول ايه. مم. طيب، انتوا بقى مع بعض، انتوا مش مع بعض. انا شايفه في تباعد. التباعد اللي موجود ما بينك وما بينه مش تباعد جسدي بس، ممكن يكون تباعد جسدي، لكن هو تباعد اكتر من الجسدي، الروحي. والروحي ده اصعب تباعد. انتظارك، افكارك، هو بيفكر في ده، طاقته بتقول ده. انا متباعد بس هو موجود. انا واثق انه هيفضل موجود، واثق ان هو هيرضى بانصاف الحلول. الطاقه بتاعت الشخص ده فيها جزئيه انانيه نرجسيه، فيها جزئيه انا عندي حب تملك. انا خلاص واثق ان انت موجود، انا متاكد ان انت معايا، انت بتاعي. انا خلاص عارف ان انت مش هتعرف تروح لحد تاني، مش هتعرف تشوف حد تاني. خليكم متواجدين معايا، لان انا هفتح على طاقتك انت من ورق تاني. ومش عارفه ليه حاسه ان انا عايزه افتح على طاقتك. انا شايفه هنا انت عندك تعلق. على فكره هتقولي يا فردوس انا فكيت التعلق. ما عنديش تعلق، لا، انا بقول لك انت عندك تعلق بالشخص ده. ومجرد فكره ان الشخص ده ممكن يبقى مع حد تاني بتجننك، بتخليك تشب وتلب كده كانك اتلسوعت. فاللي انا عايزه اوصله، واضح ان انتوا فاهمين العلاقات خاطئه. ودي اللي هحطها دلوقتي بعد ما هفتح الطاقة بتاعتك. هفتح الطاقة بتاعتك اولا. الول، التن اوف كاب، الامبراطورة. طيب، هو في الكينج اوف بنتيكل، انت في الامبراطورة. هو مجهوده قليل والله. بصوا، مبدئيا انت مش دكتور العلاقة اللي هتعالج العلاقة. مبدئيا انت صعب
تحط حياتك كلها ومجهوداتك كلها داخل العلاقة عشان تصلح العلاقة، عشان هو اساسا يطمن، وانت اللي بتعمل مجهود، وانت اللي بتغير، انت اللي بتتنطط، انت اللي بتحاول تصلح الامور، انت اللي بتعتذر، ولما بتزعل شوية بترجع كامي تاني ابوك عند اخوك وبتصالح او بتتهاون او بتتراجع. ده اكبر غلط ممكن تحطه في العلاقات. انت هنا بتضحي، واللي بيضحي ما عندوش استحقاق، واللي بيضحي حقه منتهك. انا ده حسيته من اول ما شفت ان هو بيخليك ترضى بانصاف الحلول وخ... وخلاك بالنسبه له لعبه في ايده. انا مش جايه عليه، انت عملت ده في نفسك، انت عندك الحظ، انت اللي تقدر تقاوم العلاقه. طالما تقدر تقاوم العلاقه يبقى تقدر تقاوم حياتك. يعني تقاوم يعني تصلح، يعني توقف الدنيا على رجليها في العلاقه بتاعتك او في حياتك مبدئيا. انت يا اما عايز تتجوز او عايز الحياه تستقر او تكون فيها استقرار، فيها سعاده، فيها فرح. ده مش موجود عنده. عفوا. هو متباعد ومكبر دماغه، بس انت لازلت موجود. موجود فين؟ موجود في الذكريات، موجود في ارض الواقع، ولكن في الواقعيه الاساسيه مش موجود. يعني انت مش محطوط في الاهتماميات او الاولويات بتاعته، في حين ان انت عندك حظوظ اكتر منه. هو في الكينج وانت في التن. الكينج شخص بيتمركز على الماده، على الفلوس، بيركز عليهم، عارف خطواته بطيئه، بيفكر مليون ألف مرة، متكبر، متنك. انت بالنسبة له انا اسفة في اللفظ مع احترامي ليكوا، مش عارفة اشرحها غير كده، زي الحيوان الاليف. انت بالنسبة له الشخص الاليف اللي هو متقبله على اي وضع، يشخط فيك، ينطر فيك، هو لازق فيك، انت لازق فيه. اوكي. في حين ان انت عايز حياة، انت عندك صبر، يعني صبر ايوب عليكوا، عاوز حياة طبيعية، حياة فيها سعادة، فيها راحة. طيب هنا أنصاف الحلول، أنصاف الفلوس، أنصاف الاستخدامات لحياتك، اللي هو مش مديك الاهتمام لكل حاجة، بيديك نصفه بس، بيديك جزء منه. في حين ان انت عندك وفرة قوية جدا، انت ألف حد يرضى بيك، ما تقللش من نفسك، انت ما تستحقش ده. كم مرة قعدت مع نفسك وقلت انا استحق حاجة افضل من كده، انا استحق معاملة احسن، انا استحق اهتمام احسن، انا استحق الحب بجد، انا استحق الاهتمام بجد. تعالى نكمل القراءة ونشوف. واضح ان فيكم كمان ناس كتير متزوجة. في مسافة بينك وما بين الشخص ده على فكرة. بص، الجاستس، العدالة، وبعد كده جه التو اوف كاب. مبدئيا يعني العلاقة دي غريبة شويتين ثلاثة، وفي نفس الوقت العلاقة دي لو علاقة جيدة، لو هي علاقة جيدة ومشيت بالشكل الصحيح، وبان في فعلا ما بينك وما بينه تبادل قوي جدا للافكار، للمشاعر، للاهتمامات، كل واحد يتعامل بشكليه صحيحه او باسلوب صحيح، هقولك ان العلاقه دي هتكون ولا اروع. ليه؟ في حب من الطرفين. الحب اللي موجود من الطرفين، منك ومنه، لا هو هيقدر يسيبك ولا انت هتقدر تسيبه، بس الحب اللي موجود عنده هنا هو عارف كويس قوي ان انت ليك حق عنده. خلي بالك، هو عارف كويس جدا ان انت ليك حق عنده، وعارف كويس جدا ان هو مقصر في حقوقه معاك. هل هي حقوق مادية، حقوق معنوية؟ اخر كلمة حلوة حتى لو فيها كومبليمون سمعتها منه امتى؟ مجاملة بسيطة سمعتها منه امتى؟ قالك النهاردة شكلك حلو، قالك انت النهاردة حد مختلف، طاقتك مختلفة، قالك انا بتمنى اكمل العمر معاك، قالك وحشتيني قوي. كم مرة اتكلمتوا في التليفون وفضلتوا على التليفون بالساعات انت وهو زي زمان؟ هل هو مش عايز يعمل كده؟ لا، عايز يعمل كده، بس هو متمسك بيك ومتمسك بحد اخر او بهدف اخر. بمعنى اصح، انا مش ظاهر لي حد بالمعنى، ولكن ظاهر لي هدف. الهدف ده ان انا
عاوز حد يبادلني كل الحاجات اللي انا بعملها او الهوايات اللي انا بحبها، واعمل مجهود في العلاقه، في حين ان انت اللي بتعمل مجهود هنا للعلاقه بتاعته. طيب يا فردوس، انا بعمل مجهود للعلاقه بتاعه الشخص دوت كتير جدا، ازاي هو ما يحبنيش؟ هو مش بيحبكش، هو حابب اللي انت بتعمله فخد على كده، فحطك او حطك في حته انا ضامنك. محدش بيعرف قيمه الشيء الا لما بيختفي منه او بيضيع منه، يتشال الايد. انت خايف تشيل ايدك، وده باين عندي هنا. هو مستقوي في العلاقة جدا، وكل ما بيحزنك كل ما بيقفل عليك، كل ما بتحسش ان في مخرج، ومتمسك بالحب بتاعه، وبكره يتعدل، لا بعده هيتغير، لا ما اقدرش اسيبه، اصل مجرد ما هسيبه كده انا بديله طريق صلاح ان هو يكلم حد تاني او يعرف حد تاني. خوفك ده بيتحقق في ارض الواقع. انت بترسل ذبذبات للكون اللي هو تحت خدمة رب العالمين سبحانه وتعالى، اللي ربنا مسخره لنا يعرف احتياجاتنا ويديها لنا. اوكي، زي الاي تي ام كده، تحط له الكارتة خلاص عرف احتياجاتك، حط له الرقم اللي انت عايزه هتسحب هيطلع لك الرقم. نفس القصة الكون، بس مين المالك للكون؟ البنك. طيب ربنا نفس القصة، حاطط الكون كخادم لعباده، كشيء مسخر لعباده. اوكي، فانت دلوقتي عمال بتديله ذبذبات خوف، ذبذبات قلق، وفي حين نفس القصة في نفس ذات الموقف انت بتعمل تصرفات غلط. بيحبك عاوزك، عاوزك، بس عايز حاجة تانية. فمجرد وجودك هو ضامن. ضامن ايه؟ ضامن ان هو قافل عليك الحياة، مش مخليك بتروح لحد، مش مخليك بتعرف حد، وسعيد بده، وهو عايز الحب ده يكمل. ولكن الحياة اللي ماشية دي ماشية في السكة الغلط. هي ما بتجيبش السعادة، لا بتجيب بالعكس، ان انتوا الاتنين مش مرتاحين ومش مبسوطين، بس المهم ان انت موجود. انا هاخد لفتي وهرجع لك. هو بيقول لك كده، او ده معنى تصرفاته. انا بستقوى للعلاقه دي وهستقوى في العلاقه دي، وهديك حبه من الحب، وفي نفس الوقت هديك حبه من القفله، اللي هو انت بتضعف كل مادة. العلاقه واضحه وضوح الشمس. عشان تسير العلاقه دي بالشكل الصحيح لازم انت تاخد كارير جديد. تخيل، لازم انت تبتدي تطلع من جزئيه التعلق والافكار المشؤومه بتاعتك، وان انت تحب نفسك وتحاسب على نفسك. الحياه اخد وعطا. طول ما انت بتدي بس هتبقى حق مكتسب، هتبقى شيء مستهلك. مش هتبقى انسان مستهلك، لا شيء مستهلك، لان هو مش هيحطك في خانه الانسانيه خالص، لان انت اوريدي خسرتها بمبادئك، باسلوبك، بعطائك. ما تكونش ساذج. في حد بيقبض مرتبه من مثلا من البنك، او بيقبض مرتبه من الوظيفه بتاعته، بيمشي في الشارع يعني يرمي المرتب كده؟ استحاله. نفس القصه في العلاقه. ما تمشيش توزع الحب بتاعك، وتوزع التسامح بتاعك، وتوزع ان انت خلاص متقبل وان انت راضي. طول ما انت مستعصي وامكانياتك عاليه، طول ما الشخص اللي قدامك هيحاول يلبي لك امكانياتك ويعمل مجهود، فما عندوش فكره يفكر في حد تاني، حتى لو المجهود ده هيبدا في العلاقه بمشاكل. خلي بالك في دي، لان هو طبعا مش هيتقبل ان العلاقه تمشي بشكل سلس. هيجاهد طبعا ويحارب، مع انه بيدور على الحاجة تانية في حتة تانية. هل الشخص ده مشاعره تجاهنا احنا عرفناها، فكرته عرفناها، ناوي على ايه؟ مم. ايه كمية الأن والأف والمهاجمات وقلب الترابيزات دي؟ ايه كمية ان هو بيتعامل حتى لو متزوجين، بيتعامل كأنه جاي ضيف في العلاقة، كأنه رفيق او كأنها رفيقة، كأن انت شخص اتوجد عشان يلبي احتياجاته. شيء مؤذي جدا جدا، فوق ما تتخيل. شايفة العلاقة دي فيها أن وأف كتير، فيها عدم عدالة، فيها عدم اهتمام، فيها رحيل من العلاقة. والعلاقة دي أتوقع لو انتم متزوجين حصل فيها انفصال وطلاق قبل كده، أو رمي يمين، أو وداكي مثلا لبيت أهلك،
مبدئيا هو بيسيبك دايما تلوم نفسك وتعاتب نفسك. ده بيتعامل معاك بطريقة بتخليك توكسيك لأبعد أبعد الحدود. بيخليك تجلد ذاتك، بيخليك انت مش فاهم الوضع جاي منين ورايح فين. اول حاجة. الحاجة التانية، بيشككك دايما ان انت غلط وان انت مش كفاية ليه، ومش شايف ان العلاقة دي مبنية على الطرفين، شايفها انت اللي بتبنيها. ودي حاجة مخليه واثق جدا ان انت عملت مجهود في العلاقة فمش هتسيبه. دي اساسية، ودي قلناها كتير في القراءة دي، ودي اكتر حاجة متركز عليها الموضوع. لما بتبقى منتظر اتصاله وما بيتصلش فتروح انت متصل ومهتم، دي غلطة منك. لما انت بتخاف تكلمه او مرعوب تكلمه عشان هو يزعل او خايف على زعله، دي غلطة كبيرة جدا في العلاقات. انت ليك لسان وعين وايدين وعقل زي ما هو عنده نفس كل الحاجات دي، وبتعرف تتعامل زي ما هو بيعرف يتعامل. الفرق ما بينه وما بينك الغموض اللي موجود داخل العلاقة، هو عامل تقفيلة جامدة جدا، ولما بيحب يوضح او يظهر امر بيظهر حتة منه. انت عامل مجهود عشان يظهر الباقي. انت مش فاهمه. انا ليه حاسه ان الشخص ده متلاعب بطريقه غير طبيعيه بمشاعرك وبافكارك، وكانه مسيطر على حياتك. يعني ده لو جن مش هيسيطر على حياتك بالشكل ده. عمال تقول لي فكيت تعلق فكيت تعلق، وتبعته وتقول لي انا مش فارق معايا وعايز الجديد. انت مش عارف تخرج منه، مش لاقي جديد، مش شايف جديد. كانك استوعبت ان خلاص انا دي حياتي، يفضل عندي انعكاسات عشان انا بدي. كل اللي بيظهروا قدامي بيحطموني، فهي دي الحياه. امنت بكده؟ صح؟ انت تغير كل من حواليك هيتغير. الوحشه او الشرشوحه ست اخواتها. بيقول لك كمان انت لما بتطلب حقك وتعكنن عليهم هتبقى سيد المحبين، هتبقى المفضل. تتخيل دي؟ خلي في حته توكسيك، خلي في حته رفض. انا عايزه افتح من ورق تاني. الشخص ده ايه اللي ناوي يعمله؟ هو هنا ناوي يعني يخليك برضو في الهرمت هنا تتامل في العلاقه، ومنتظر السعاده من العلاقه اللي هي مش هتجيب سعاده، من الجواز اللي مش جايب سعاده، من الاولاد اللي هو اساسا مش مهتم بحياتهم ومش مهتم بيهم. اللي هو بيقول لك انا عايش معاك عشان خاطر الاولاد بس، او انا متواجد معاك عشان خاطر الاولاد. فانا عايزه اعرف الشخص ده عنده اطراف ثلاثيه ولا لا، ومين الاطراف الثلاثيه. الله. امم امم يعني شخصيه متلاعبه، ذكي، ما شاء الله عليه، وسيم. مع انه يبان شكله اكبر من سنه. خلي بالك هو باين شكله اكبر من سنه مش اصغر من سنه. جواه مشاكل نفسية كبيرة جدا بيسقطها عليك وموصل لك ان هو احلى ما يكون. ده شخص اتكالي، ده شخص بيتكل على الاخرين. علاقة ثلاثية هي العلاقات هوائية، يعني علاقات مش ثابتة، وعلاقات جسدية. خلي بالك، عابرة او كلامية عابرة. يعني سواء بيعمل علاقة جسدية عابرة او كلامية عابرة. العلاقة يعني الكلام اللي احنا بنتكلم فيه هنا، لا ده كلام جماعي مش قراءة شخصية. لو قراءة شخصية اقول لك لا ده بيعمل علاقات جسدية، لا ده علاقات عابرة. لا هو ما عندوش علاقات خالص، بس في دماغه افكار، لكن ده عايز يلاقي نفسه بأي طريقة خارجية. يعني مثلا هيكون بيكلم حد في شغل، بيكلم حد في موضوع ليه طولة بال، ممكن يتكلم بالساعة. ليه طولة بال يضحك ويهرج، ويجي عندك انت قافش قامت وتحس كده ان بوزه شبرين، ومناخيره خلاص مدلدله على بوزه من كتر ما بوزه اتمد. ارنبه مناخيره جايبه اول شفايف، وقاعد حاطط وشه يا اما في الموبايل يا في التلفزيون، مش معاك خالص. يعني المفروض تفهم ان العلاقه دي ما فيهاش حركه. بتخرجوا مع بعض بتملوا، بتطلعوا مع بعض انت عايز تقول له روحني. انت بتبقوا ماشيين رايحين تعملوا مشتريات. اديك مثال، زهقان وكفران منه، كمية اعتراضاته كبير جدا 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 عليك في حاجات كتير.
متمسك بيه ليه؟ يعمل المشكله ويستنى ان انت تصالحه، لو انت ما تصالحتوش يظهر تاني على السطح ويحاول يجيبك تاني باي طريقه، ومفيش اسبوع يومين ثلاثه ويرجع ابوك عند اخوك تاني. حاكم الامور بمزاجه. بتقولي هو معمول له سحر؟ حتى لو معمول له سحر، انت ايه اللي يجبرك على كده؟ ده شخص مأذي نفسيا من الاسره بتاعته، البيئه والتربيه اللي اتربى فيها كانوا عاملين له اذى. حاطط لي رجل على رجل طول ما هو قاعد وبيتفشخر قدامك فشخره جامده جدا، وهو بره بيتهان، بيتقل منه، محدش بيعمل له اعتبار. ولو فتشت في حياته هتلاقي اللي انا بقوله لك هو الصح. بيتعامل معاك بسيكوباتيه وهو بره اساسا ملوش اي شخصيه. فانت سايبه يجي يشوف نفسه عندك ولا ايه بالظبط؟ يعني انا شايفاكوا انتوا قاعدين منتظرين، وشويه هترحلوا وشويه مش هترحلوا. مش عاجبكم الوضع، انت مستني العلاقه تزدهر، اصل عشان خاطر الولاد، اصل عشان خاطر البيت، اصلا عشان خاطر عايزه اتجوز، اصلا انا متمسك بيه، اصلا انا ظروفي محدش هيستحملها غيره. على ايه؟ هو غلط فيك كتير جدا. طيب، حتى في ان هو يديك حقك في الكلام او في الاهتمام مش متواجد معايا صراحه، مش متواجد معايا. بالعكس، انا مش شايفه كلمه حلوه بتطلع منه. يعني لو انت ست انت مش حاسه بانوثتك يا جميله، انت انوثتك وقعت منك. بصي في دولابك كده، شوفي البيبي تول بتاعك اخر مره لبستيه امتى. انت خلاص ابتديتي مثلا تروحي تتزوقي لجوزك وتلبسي وتعملي، انت اخرك تستحمي، تاخدي شاور، وساعات بتكسلي. وقع لك الانوثه، عمل لك انخفاض في الطاقه بتاعتك، انخفاض في الثقه بنفسك. يا اما بقى بتعملي الدلع كله وما بيقولكيش كلمه حلوه عشان انت مستنيه منه كلمه، يا ده يا ده. ما هي مش هتخرج حاجه عن الاتنين على فكره. وما تقوليش اصل انا بتعامل طبيعي خالص، ان انا بلبس وبتشيك وبعمل وهو بيقول لي كلام حلو. مش هتبقي عندي هنا، معلش انا اسفه مع احترامي ليكي. ليه؟ لان انت اساسا موجوع في العلاقه. طول ما انت علاقتك كويسه ما بتخشش للريدنج مثلا، او ما بتخشش للتنميه الذاتيه، او ما بتدورش في العلاقات العاطفيه. لكن انت علاقتك سيئه ومتكركبه هتخش عندي وعند غيري، وعشان كده دي الطاقات اللي بتوصلني بشتى الانواع وشتى الاختلافات. طيب تعالى ناخد ورقه من الانجل ونشوف عايزه توجه لنا لايه. الحدود. يجب أن تعلم الناس كيف معاملتك، بأن تكون واضحا بما تسمح به ولا تسمح به. بيقول لك هنا حط حدود حتى مع الشخص ده. بص، جوزك ليه حدود، ابوك ليه حدود، امك ليها حدود، اخواتك ليهم حدود، ولادك ليهم حدود. ما ينفعش ابنك يفتح عليك الباب في اي وقت. زي ما ابنك ليه حدود وانت بتخبطي عليه وانت داخله له، لازم هو كمان يخبط عليك وانت داخله. دي حدود، دي اسمها حدود. انا عايزه اقول ايه ومش عايزه اقول ايه. ما ينفعش حد ابنك يجي يسالك انت بتكلمي مين، دي حاجه مش حلوه. حتى لو انت بتقولي المفروض هو يبقى عنده دم ما يسالش. ليه؟ في حدود. زي ما انت ما بتسالوش انت بتكلم مين. نفس القصه مع جوزك. انت بتكلم مين، انت بتكلم مين، ما ينفعش تسالوا بعض. ولكن الشخص اللي ماشي سليم هيسيب موبايله قدامك، هيقول لك رد على الموبايل، ده جوزك. مش عايزك ترد على الموبايل، هيسيب الموبايل مفتوح قدامك، هتبقى عارفه باسورده. ده زوجك نفس القصه عنده. لكن ما ينفعش انت تسيبي موبايلك او حساباتك البنكيه او الكلمات السريه وهو انت ما تعرفيش حاجه عنه. ما انت عندك فيزا وهو عنده فيزا، انت تعرفي ايه عن فيزته؟ تعرفي ايه عن تليفونه؟ ان انت سايبه له تليفونك، ان هو يفتش تليفونك. يا اما الامور تكون متناسقه، يا اما بقى نوضح حدود فيها ونبتدي نبني الحواجز. فهنا لازم توضحي حدود. حدود للتعامل. انت بتتعامل معايا بالشيء الفلاني، انا هوضع لك حدود وهتعامل معاك بنفس الاسلوب عشان تحرم تتعامل معايا كده. لكن انا مش حياتي هتبقى مباحه وانت ليك حدود في حياتك، وما ينفعش اسال، او ما ينفعش اسمع، او ما ينفعش افتح تليفونك، او ما ينفعش اخد الكلمه الحلوه منك، او ما ينفعش ان انا اخد مجهود منك للعلاقه بتاعتي وانت بتعمل مجهود بره حتى في العمل بتاعك. ركزوا على الجزئيات دي. هنكمل دلوقتي بس نشوف قبل ما الم الورق هشوف ايه بس الابراج اللي ظاهره معايا. انا ظاهر معايا طاقه برج الثور والجوزاء والميزان، الحوت والعقرب، جوزاء تاني، الدلو، الاسد، القوس والحمل، العقرب والسرطان،
القوس تاني، الجدي. دي الابراج اللي ظاهره معايا الى الان. خليكم متواجدين معايا وهنكمل قراءتنا دلوقتي. احنا القراءه دي بنعملها كل شهر، هي المفروض تبقى كل 15 يوم، بس انا اكتر الوقت بعملها كل شهر بصراحه. دلوقتي عايزين نشوف هو الخطوات اللي هيتخذها معاك والاسرار اللي بيخفيها عنك. طيب، هو دلوقتي بيشتكي ان في مصاعب في العمل، الدنيا بايظه، او في مصاعب في حياته والدنيا بايظه. الشخص ده في شيء بيخفيه، وهو ان هو بيطلع من علاقه او بيطلع من مشكله في علاقه، وممكن تكون العلاقه دي علاقه صداقه، علاقه العائله، علاقته بحد تاني، مشاكل مع حد تاني. بيخفي دوت وبيقول ان دي مشاكل في العمل، هو عايز ينفك ومش عايزك تحس بحاجه. الشخص ده عنده حاجة خفية عنك، والحاجة دي خاصة بعلاقة، وقلقان جدا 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 ان انت تكتشفها، بيحاول يتشافى من ده. طيب، من الاخر كده، يعني هو من الاخر عمل علاقات في السر ومتلاعب وبيحاول يخرج. هو تعبان، مش مرتاح. الخطوات اللي عايز يعملها ان هو بيظهر قدامك ان هو احسن ما يكون، عشان تكون فاهم، وان هو مهتم للحياة دي، لكن هو من الداخل موجوع جدا، مقسوم نصين. من الداخل عمل مساوئ كتير، انت كمان مش ناسي حاجات في الماضي عملها معاك، وانت اكتشفتها وتسامحت وسلمت، ولكن انت ما بتغفرش. بص، طبيعة البني ادم ما بيغفرش. حاجة من الاتنين، البني ادم لما ما بيغفرش بيحصل حاجة من الاتنين: يا اما بيرفض الشخص ده تماما وبيبتعد عنه، يا اما بيتعلق بالشخص ده جدا وبيبقى عنده ان هو شايل مسؤولية: انا هصلحه، انا هغيره، انا هعوضه، وبيحط له اسباب وبيحط له يعني مش عارفة بتتقال ازاي، يعني بتلتمس له اعذار، بس انا مش عارفة اقولها غير كده. بتلتمس له اعذار كتير، بتحط له اعذار كتير، ان اللي حصل ده حصل بسبب شيء ما، او انا كنت السبب، او انا قسيت. تحمل نفسك اكتر من مسؤوليتها، في حين ان هنا في مشاكل كبيرة جدا عنده داخلية مش عايز يعبر عنها. وعلى فكرة هيطلع وينزل على ما فيش، لان هو اكتشف ان الحياة مش احسن حاجة، وعايز يتمسك بالحب بتاعك. طيب، هل ده شيء جيد؟ ماشي، شيء جيد، بس طريقة الحب بقى، هل هيشتغل على الحب ده ولا لأ؟ هيشتغل على الحب ده ويخليه بقى يعني يكبر ويتنعنش وتبقى الحياة لطيفة ولا لأ؟ هي دي المهمة، ان انا اعمل مجهود للحب الموجود في حياتي. مش هيسيبك انت تعمل المجهود بتاعك كالعادة، وانت بطل مجهودات لو سمحت، ما تتمسكش بحاجة. انا والله قلت مش هيعمل مجهود، مش هيقدر يعمل مجهود. بيحبك بس مش هعمل مجهود. بيحبك بس واخد قرارات، هو هيشتغل شويه على العلاقه، هيغير من نفسه شويتين، ولكن مش زي ما انت عايز. الشخص ده توكسيك جدا، توكسيك. هو اسلوب التعامل بتاعه معاك انت توكسيك، عشان اكون واضحه في الكلام. انت حولت العلاقه والتعامل لطاقه توكسيك، ان هو اخد عليك وضمنك ضمان السنين، يعني بيحكم ويؤمر وينهي ويتلاعب ويخفي. بحبك بس انا بحب نفسي اكتر. انا بحبك وعايزك تفضل موجود، بس بحب نفسي اكتر. انا اهم حاجه عندي نفسي، اهم حاجه عندي حياتي، اهم حاجه عندي موقفي، اهم حاجه عندي موضعي. خلي بالك من الجزئيات اللي انا بقولها. هديك الحب وهسعالك، بس مش هتاخد الحب مني بالشكل اللي انت عايزه.
طيب احنا عندنا هنا في شويه مواصفات، ان في مره هنا سمراء ايديها طويله كده، صوابعها طويله ظاهره معايا. معرفش الست دي بتتكلم في اموال وفي حياته، بتساله اسئله غريبه. هل هي من اهله؟ مش باين معايا. هل هي علاقه؟ مش باين معايا، بس اتوقع انها ممكن تكون علاقه. خلي بالك، اتوقع ان هي ممكن تكون علاقه. ست سمرة صوابعها طويله، ايديها عامله زي الرجاله كده شويه، وبعدين عندها استحقاق غير طبيعي لا يتوافق مع وضعها، لا الشكلي ولا الوضعي ولا الشخصي. الست دي عندها كوميونيتي كبير، او هي يعني عندها ناس كتير، بتعرف ناس كتير، هي عندها استحقاقيه غير طبيعيه ما تتوافقش معاها خالص، بس هي بتفرض الاستحقاقيه بتاعتها وماديه جدا. في كمان ظهور مع الشخصيه دي، مع الست دي الخمر دي، ان هو بيكتشف عنها حاجه وبينهي. هو بيحاول ينهي بس برضه هو عنده انانيه. عيب. دي عابره، يعني هي الست دي المفروض تكون عابره، بس هي طولت شويتين. دي طرف تالت وطولت شويتين، مخفيه لا تعلم عنها شيء. عمل معاها مجهود كبير جدا، عندها استحقاقيه غير طبيعيه، بس هو فهمها. فهمها ازاي يا فردوس؟ فهمها لما ابتدت المشاكل تقوم ما بينهم وتظهر على حقيقتها ومادياتها. هو عمل معاها علاقه، عمل معاها علاقه، وفي البعض منهم كان زواج في السر، او يعني زي ما يقول لها انت زوجتي، ضربوا ورقتين مع بعض. بتقول للناس ده زوجي قدام الناس، او خطيبي، او هنتجوز. عارفين اللعب ده؟ دي يعني لعبة غريبة جدا. الست دي مختلفة عنه تماما، يا اما في ثقافة، يا اما في اسلوب، يا اما في تعليم، يا اما في اجتماعية، في طريقة تعامل. هي في اختلاف عنها، بس هي مسترجلة قوي الست دي، بس استحقاقيتها مخلية عندها انوثة غير طبيعية. خلي بالك. يعني بصراحة أنا أشوفها، أنا كفردوس أشوفها في سوق النسوان ما تسواش 3 جنيه. بس هي عاملة قيمة لنفسها، لأن هي ما بتعرفش تحب، هي عندها أهداف، هي مركزة على نفسها. طيب أنا شايفة كمان إن أنت هنا بتحاول تستقوى، وعارف يمكن تكون عارف الموضوع ده، بس أنت أكتر حاجة عارفها إن الشخص ده متغير. الشخص ده بيرجع يستعيد العلاقة معاك، بس بطريقة توكسيك جدا جدا جدا، ونيته وأفكاره يستعيد العلاقة دي. فيما ان انت عندك كمان مشاكل داخلية كبيرة جدا. انت قاعد مشغول بيه طول الوقت، حتى وانت بتقول انا هبعد عنه مش فارق معايا، انت مش مرتاح. بتفكر تشتري سيارة، بتفكر تعدي البيت، بتفكر تعمل حاجات كتير جدا. هو مش موجود في الصورة معاك. هو هنا كل اللي بيعمله بيديك وعود وبيختفي، يديك وعود ويختفي، وانت على الويتنج، انت دائما على الويتنج، يعني في الانتظار. ركز على الحته دي، انت دائما في الانتظار، ودي مش احسن حاجه داخل القراءه. ان انا شايفاها من اول القراءه، هو ضامن انت في الانتظار ترضى بانصاف الحلول. الرساله دي جايه لك. البيت هو النواه، رقم 4. رقم 4 هو الاساس، البيت. وهنا ظهر رقم 4 كتير، 4 في بنتيكل، و4 اوف كاب، و4 اوف سورد، والتلاتة فوق بعض. انا عايزه اوريهم لك. انا ظهر عندي 4 تانية كتير داخل الريدنج، ولكن انا يكفيني ان انا اقول لك التلاتة فوق بعض. 4 فور اوف كاب، 4 اوف بنتيكل، 4 اوف سورد. فرقم 4 هنا عندك يعني بزيادة شويتين، حق الله يتقال. بيقول لك البيت هو النواه، ولما اقول كلمة ولد او شايب، الولد بيعني في الريدنج، ولما يظهر لي هنا زي كده ده شايب طبعا. لما يظهر لي هنا زي كده يبقى هو البيج. لكن ومثلا ايه، بيتعلم زي ورق الكوتشينه، بيتعلم بالقلب، يعني هو راجل ناضج وعارف هو بيعمل ايه، ده الشايب. ولا ومحب وبيحب التأسيس وبيحب الإقامة، ولكن بيقول لك أنا بشوف نزواتي بره ده، يعني رقم 4 هو التباعد. أنا بثبت في الجزئية أو في العلاقة. طيب البيت هو النواة، يمثل الحماية والاستقرار والعائلة. اهتم بمحيطك وأمن وضعك. يعني اهتم بالظروف اللي بتحصل،
مش بنقول لك افترق، مش بنقول لك سيب، ولكن امن وضعك، يعني خليك مأمن نفسك، خد بالك من نفسك، ركز على نفسك كويس جدا، خلي بالك من الجزئية دي. طيب ايه الابراج اللي هي ظاهرة معايا؟ انا ظاهر معايا الحوت والاسد، تاني عذراء، جوزاء، ثور، جدج، ايه، سرطان، ميزان، جدي ميزان، تاني حوت، عقرب، حمل. دي الابراج اللي ظاهره معايا جميع الطاقات داخل الماجيشن. هنحط الشخص ده ببالنا وهنعرف رسالتين من اللاوعي بتاعه، يا ترى جواه ايه، افكاره فيها ايه في اللاوعي بتاعه. بيقول لك اعلم انك سوف تتصل بي قريبا، اجلس معي نتفاهم ونتواجه ونحل امورنا. طيب الجزئيتين، يعني هو فاهم كويس قوي ان انت مش هتقدر تسيبه، هو فاهم كويس جدا جدا ان انتوا لازم تتواجهوا، وان انت عايز تقعد وتتكلم، فهو هيريحك وهيخليك تتكلم وهياخدك بالطريقة اللي انت عايزها، وفي الاخر هيعمل برضو اللي هو عايزه. الرسائل كلها اللي موجودة داخل الريدنج بتعبر الشخص ده شايفك ازاي. هو مش عايز يسيبك ومش عايز يكون معاك، بس انت هنا امان، انت متواجد، خليك على الويتنج او خليك على الرف لما هنزلك، لما انا هحتاجك. طبعا هنا بكون خلصت القراءة بتاعتي. بحبكم جدا في الله، وحرصوا من الست السمرة دي لان هي ست مش طبيعية ودماغها مش سالكة، خلي بالك، خلي بالك. ودلوقتي هننتقل للقراءة التانية. ما تنسوش التخفيضات بتاعتنا، هنبدأ من دلوقتي تخفيضات، ومعانا التخفيضات دي مكملة اليوم 20 رمضان. اسأل عن التخفيضات، التخفيضات على القراءات بس مش على الجلسات، وهناخد عدد معين، فالحق احجز مكانك معايا. لو العدد اكتمل قبل 20 رمضان هقفل التخفيضات، وده هيكون اخر تخفيض لينا ان شاء الله في الفترة دي، وهنقعد فترة طويلة شوية. ولو ما اكتملش وجبنا 20 رمضان برضو هقفل، فركزوا معايا عشان ما حدش يتصل ويقول لي تخفيضات والكلام دوت، او يتواصل معانا وكان في تخفيضات او كده. انا هاخد عدد معين محدد لان انا لسه عندي جلسات. التخفيضات على القراءات بس، الجلسات مش موجوده معانا لان جميع جدول الجلسات مليان. ودلوقتي هننتقل للمجموعه الثانيه، والناس اللي اختارت الحجر العقيق الاخضر. يا ترى ايه طاقة الشخص اللي في علاقة معقدة معانا وافكاره واسراره للمجموعة التانية بحسب حروف الاسم اللي حددناها، وطاقة الحجر والمشاهدين طاقته. 3 of Wands، 10 of Pentacle، والإمبراطورة. نظر للأمام، شايف ان الزواج ده فيه وفرة جامدة جدا، في راحة، عيلة، منظر، حياة، ولكن في أسرار مخفية من ورا ظهره. شخص بيفكر لقدام جدا، شايف ان العلاقة بينك وما بينه هو زواج وعائلة وشكل ومنظر قدام الناس، او حياة عاطفية قدام الناس وهنهتم للزواج، ولكن زوجة، وفرة، حياة، انتي وحياة بره. لحظة، انا باصص ان انا بعمل كل اللي انا عايزه بعيد عن علاقتي العائلية او الزوجية. هناخد هنا، وخلي بالك الجواز ده فيه مصلحة كبيرة وفيه ارتباطات مادية. هناخد طاقة ليك انت. انت مش احسن حاجة، انت كشخص عايز تمشي، انت مقرر، كأنك بتكلموا نفسكوا، خلصت الموضوع انتهى، انا مش قادر اكمل مع الشخص ده بحاجة، انا مش واخد منه حاجة. الاسم متجوزين والمظهر قدام الناس الدنيا زي الفل، وهو في المنظر بس، ولكن انا مش حاسه، مش قادره اقول لك انت غلط، مش قادره اقول لك اللي انت فيه. انا واصلني الالم بتاعكم، يعني في خنقه جوه صدركم جامده جدا، جوه قلبكم وجوه روحكم.
انت بتقدر تعيش وتتعايش بيه او من غيره، انت حياتك جيدة من غيره، انت حزين، انت خلاص مقرر تمشي، بس انت في فترة اختيارات دلوقتي، انت كأنك مديله فرصة او مهلة يغير حاجة، لو ما غيرهاش شكرا هتكون النهاية، في حين ان هو شايفك انت متواجد ومش هتطلع ومش هتروح ومش هتيجي. خلي بالك من الجزئية دي، ما يعرفش ان انت اساسا خلاص خلصت. انا خلصت كل اللي عندي، خلصت الانتظارات، خلصت الاستحمال، انا خلاص فهمت. انا فهمت الكينج اوف سورد، انا فهمت. انا اساسا اتكلمت كتير، انا وجهت كتير، انا واخد قرارات، انا حياتي شغلي دنيتي، انا ثابت مع كوين اوف ووند. انا مصمم على اللي انا بعمله، بس انا مدي فرصه، لعل وعسى تكون دي اخر فرصه والشخص ده يتغير. فانت لو اتغيرت انا عارف، وانت في حاجه مخفيه انت بتدور عليها، خلي بالك، وهتكتشفها. انت اكتشفت عنه كتير اهو. بص هو بيقول الكينج اوف كابس، اكتشفت عنه كتير وكلمته وهو كلمك بالحب ويقول لك انا بحبك وعاوزك وكده، ولكن للاسف بيعمل اغلاط كبيره. شخص مخفي وعنده علاقات ثلاثيه، خاين بجداره، واجع قلبك وخاين بجدارة، ده اللي انت بتقوله. عنده اخفاء وغموض وبيستخبى، وشخص بيخون ووجع قلبي ووجع دماغ امي وحاجات كتير جدا. انت بتقول حاجات كتير جدا، اوكي؟ فخلاص انت يا معلم عملتها قبل كده وضحيت بيا، او دخلت طرف تالت وشفته احسن حاجة، انا مبقاش فارق معايا رغم ان انت كنت عاوز. فانت بتدي مهلة، انت هتتغير ولا لا؟ الشخص ده عنده اسرار كبيره جدا، انا خايفه افتح على اسراره اكتر من كده. ده هو ما شاء الله مكشوف على العلن. ازاي انت يعني انت حاسس، بس انت لسه يمكن ما مسكتش او مسكت، بس في حاجات برضو لسه ما تعرفهاش. فربنا يعلم بقى اذا كانت هتطلع معانا دلوقتي او لا، لان الشخص ده عامل بيت تاني وحياه تانيه وبينسحب واحده واحده. هو بيحبك بس خليك موجود، تقبل اللي انا فيه، تقبل الوضع اللي عندي، وانا شايف نفسي وانا استحق. الخيانه للستات غلط، للرجاله صح. هو ربنا قال ايه سبحانه وتعالى؟ وبلغ الزاني والزانية. ما قالش الزانية وساب الزاني، يعني ما نحاش الذكور. مش هنقول الرجال، ما نحاش الذكور، لان هو اللي بيعمل كده ده ذكر مش رجل، اوكي؟ لا ما نحاهمش، ما حطهمش على جنب، لا، قال الزاني قبل المرأة كمان، والزانية بالفقر ولو من بعد حين. وجزاءهم جهنم وبئس المصير. جزاءهم، ركزوا، يعني الراجل زي الست، ده بيخون وده بيخون، وما تحللش لنفسك ان انا رجل فيبقى لي علاقات، لان انا لاحظت هنا في كلام بسبب القصه دي. فالمفروض ان الست ما يبقاش عندها علاقات وتبقى محترمه. ليه؟ هي مش انسانه؟ مش عندها مشاعر؟ مش عندها احاسيس؟ ما انت ما بتقولش يا كبير، ما انت ما بتفعلش يا كبير، انت مجهودك بره، ما بتعملش مجهود في البيت. ولما بتعمل مجهود في البيت ما بتديش بتمعن باخلاص. يا رب تكون المعلومه واصله. ليه؟ لان هنا واخد قرارات صعبه جدا، عايش حياه بره، لا ومتنك وبيحكم وبيتامر، واتوقع انه اكبر منك سنا، اتوقع كمان ان في زواج، اتوقع ان في علاقه او خطوبه او حب. ده غير بقى ما ان الشخص ده ابن ام، مع ان امه مسببه له ازمات نفسيه، بس ما يقدرش يقول لها تلاتة كام، عشان تكون فاهم بس. يعني ليه مسكت ده؟ ايوه انا كنت عايزه ابص تحت. اه. مم. انا ما قلبتش حاجه، بصوا، حمل تقيل، انصف حلول، انصف فلوس، مش مديك حقك، مش مديك، وساعات ما بيبقاش في فلوس، بس ممكن يدي حد تاني. وجع قلب في وجع قلب في وجع قلب، مريض عايز يتشافى، والله مريض بيشوف نفسه بان هو ممكن يصرف بره حلو قوي ويجي عندك انت ويبقى بخيل جدا. خلي بالك. احنا شفنا دولت. انا بس عايزه افهم الشخص ده، طب ايه اسراره؟ هنشوف بس.
ده هو مستمتع وسعيد ومتعلق في حاجة. يعني بص، انا عايزه اوري لك ان الشخص ده ممكن يكون متزوج عليك وانت عارف، ولو هو متزوج عليك وانت عارف هو كمان ليه علاقه ثالثه بره غيركم، غيرك انت والانثى المتزوجه. ما شاء الله، تردد علاقات، رد علاقات. ده رد علاقات. يعني ايه رد علاقات؟ شوف لما يقولك ده رد سجون يا معلم، ايه سيدي رد سجون؟ ده رد علاقات يا حبيبتي. يقبل قلبك. لا وايه، بيموت في الست اللي تشبشب له. كوني عايزاه ومطيعه، واول ما بيرفع سماعه التليفون هو بيقول والله مش انا. الدنيا بتتحل وبتبقى هاديه ولطيفه وبتتجاوز، حتى لو حصل بعد سماعه التليفون شويه شعنانه، بس يرجع ابوك عند اخوك. انت متعلقه وعارفه كويس قوي ان الشخص ده قفشاه كده، قفشاه ماسكاه كده يا حبيبتي، ولكن او ماسكها، ولكن بتدي فرص وبتدي مهل وبتدي هدنة ان الامور تمشي. مش ضعف، انت خلاص مقرر خلاص تمشي. انت في حاجة بتحصل عندك يا صاحب القراءة او يا صاحبة القراءة غريبة جدا. طبعا احنا عارفين ان احنا من يوم 3 ليوم 20 انا نبهت في التوقعات الدنيا بتكون ايه على ما هي عليه. انت ايه الخطوة اللي هتاخديها؟ لحد الان انا شايفه ان في حاجه هتحصل، يا اما انت مكتشفه او حاسه او واصلك الاحساس، لان انتوا اكتركم نورانيين، والشخص اللي معانا ايا كان البرج بتاعه مزاجه هوائي مائي متقلب، هوائي ومائي الاتنين مع بعض، عامل زي المايه ما تمسكوش في ايديك. تعرف تمسك المايه في ايديك؟ لا، لا، ومتقلب كل ساعه بحال، مع انه ممكن يكون ترابي، يعني برجه ترابي وطبعه ترابي، واخد بالك؟ لكن هو الفتره دي وهو بقاله فتره يمكن مش اقل من 9 شهور كده او سنه وشويه، هوائي مائي، مش عارف تجيب له حل، مش عارف تمسكه. انا شايفه ان انت عندك رفعه وعي، خلع وقوه، تغيير في المسار الواقعي بتاع الانفينيتي بتاعك، اللي هو اعاده تكرار نفس الانفينيتي. طبعا احنا عارفين ان هي علامه بتيجي متصله ببعضها زي الفيونكه اهي. الناس اللي ما تعرفش الانفينيتي اهي، علامه بتيجي متصله ببعضها زي الفيونكه. نفس القصه هنا في الهرمت، نفس علامه الانفينيتي. فانت هنا بتطلع لتوازن الين واليانج. ليه؟ انت حصل عندك عمليه اندثار للمشاعر، في حاجه حصلت في مشاعرك سبب لك وجع يا حبيب قلب امك، في مشاعرك يا حبيبي سبب لك وجع يا اختي. محو التوازن اللي كان موجود عندك، وانت قررت والله ما هسكت، والله لو اوريك ايام ما يعلم بها الا ربنا، لانه فيكم ناس زهريه كمان. طيب هندعي عليه ونسكت؟ ولا بياكل، ده بيزدهر والنسوان بتزيد حواليه، او الرجاله بيزيد حواليها. مش هندعي عليها ونسكت، لا، احنا هنرمي، احنا مش هنعاقب. لما نعاقب يبقى احنا باقيين. ابنك لما بتعاقبيه او بتعملي له مثلا اختبار في حاجه مثلا، وتقول له ما عملتش كذا، هشوف بقى الوقت ده هتقعد فيه ساكت ولا لا، هديك حاجه حلوه. ده اختبار. انت باقيه على ابنك، عايزاه، بتعدلي سلوكه. لكن لما بترمي، الشخص اللي قدامك بيحس انا وقعت مني الحاجات اللي انا كنت عاوزها. ايوه، انا مش ضامن، انا مش موجود في المخطط. هو ايه اللي بيحصل؟ ايه اللي حصل؟ ازاي انا اتخلى عني كده؟ ركز. حب بقى لنفسك جامد جدا مع النايت اوف كاب. اعطاء لنفسي توازن الين واليانج، انا ونفسي، انا وذاتي، انا والانا بتاعتي هنحب بعضينا، فاحنا متخليين، بلا خيانات، بلا وجع قلب. وده بيحصل في الفترة اللي احنا فيها دي بطريقة هجومية، وكأن كل حاجة مستخبية بتلعب في عبك دلوقتي وعايزة تظهر. التعلق اللي كان موجود منقلب عليه في الفترة دي، لما انت ابتديت، انت بقالك فترة بتنسحب، لما انتوا ابتديتوا تنسحبوا التعلق ده باين عليه هو الفترة دي. بطل وسخات
ما بطلش. بطل كذب، ما بطلش. ودايما وحيد. يعني الناس كلها بيعمل علاقات معاها ووحيد، بيكلم وبيزغزغ نفسه كده. وعايزه اقول كلمه وحشه والله العظيم، عارفين الراجل لما يكون سيكو سيكو؟ لان اكتر اللي ظاهرين معايا هنا رجاله بصراحه، واللي جاي عليهم واخدين القرارات ستات. صراحه ربنا اكتر من الستات. يعني انا ظاهر معايا 90% رجاله و10% بس ستات. هل ما في ستات مش كويسه؟ لا، في ستات كتير. ده في ستات ما يعلم بها الا العليم. ربي يعافينا ويعفي عنا. فالشخص ده لوحده الو ومش مبطل. العيب فين؟ فيه. الشخص ده يمر بازمات ماديه حاليا، وبيمر بازمات نفسيه. امه مشبشبه لامه، مسببه له عقد نفسيه، ويعني امه مفيش فايده. مكمل في الهبل. نكمل ونشوف. ورق والله بيجي لوحده. ايوه. يا سلام بجد. انتوا عارفين الفجوه بينكم وبين الشخص ده ايه؟ عارفين ايه اللي تعبه؟ انت ظاهر عنده وظاهر عنه. يعني هو شايفك وشايف ان هو قليل عليك، فبيعمل كده. من كتر ما هو قليل بيحاول يثبت نفسه. بيبتعد عنك لان انت ممكن تكون بتكسب اكتر منه، احسن منه، عندك شغل، عندك حياه. انت عندك هنا، عندك دنيا. انت عندك دنيا، عندك فلوس، انت احلى منه، انت افضل منه، انت اصغر منه، انت افضل منه في الحياة. انت مثلا عندك حياة احسن منه. شاف مثلا ترابطك بعيلتك، ترابطك باولادك، شاف ان انت محبوب، انت مشهور. ممكن كتير عندي هنا مشاهير. شايف ان انت بتكسب افضل منه. ممكن انتوا الاثنين تكونوا بتشتغلوا نفس الشغلانه، او في نفس الوضع، او بتشتغلوا في التجاره بس كل واحد في حاجه مثلا غير التاني، او في نفس الوظيفه انت موظف وهو موظف، او وظائف مختلفه بس انتوا الاثنين موظفين. بس انت افضل. انت الدنيا فاتحه لك ايديها. هو اللي بيقول مش انا. الدنيا مدياك، رب العالمين مديك من عنده. انت ناجح، هو ولا حاجه. دي اكتر حاجه بتخليه منازع جوه نفسه ومش متقبله. طيب يصرف ما يصرفش. شايف ان انت المتحكم، انت اللي عندك بيت. هو يمكن ما يكونش عنده بيت، انت اللي بتصرف. يمكن هو ما بيصرفش. انا بقول يمكن، انا بدي كامثله. واخد بالك؟ وممكن يكون ده اللي حادث فعلا. انت ناس كتير حواليك وعندك اصحاب كتير واهل كتير ومحبوب والناس بتحبك، وهو بيحاول يقلل منك. انت هو مش موجود في الساحه معاك، ولما بيتواجد معاك بيغرقك. ده شخص شايف ان العلاقه بتاعتكم مش متوازنه، وكل ما انت بتتوازن هو بيتعب نفسيا. تتعب ليه يا حبيبي طالما هو متوازن؟ اهو انا بتعب، انا مش شايف ان هو صح ليا. يا اما بقى تديله، ومهما بتديله ما بيبانش عليه، ومهما بتساعده حتى لو بالكلمات او تفهمه او توصله للمرحله اللي انت وصلت ليها وتقف معاه، مفيش. طيب ازيدك من الشعر بيت. يلا. تعرف ان انت احبال الماليه بتاعتك متصله بيه. تعرف ان انت لازم تفصل ما بين طاقتك الماليه وطاقته. تفصل ما بين الطاقة اللي بياخدها منك وربنا بيمنحها ليه، لأن الرجالة قوامون على النساء. فربنا بيرزق الشخص لما بيتجوز، بيرزقه برزقك. حتى لو انت بتشتغلي ساعات انت بتساعديه، بتكوني معينة ليه. كل ده نوقف ونقطع بقى الأحبال، نسترد جميع طاقتنا منه. يعني مثلا أنوي الآن أنا مثلا فردوس نشأت أقطع طاقة مالي عن طاقة مال زوجي، رزقي عن رزق زوجي، حياتي المالية والعملية عن حياة زوجي المالية والعملية. طيب ليه؟ لأن هنا في حتة حسد، في حتة أرزاق ممكن تروح له. ما هو ملتزم بيك، ما هو الرب بتاع البيت، فربنا يقعد يديله. فاقطع حتة مالك عنه. كمان انت وقف المال عنه. مثلا انا بديك كمثال، انا كل ده بديك كمثال. انت بقى تقولي بدل ما تقولي انا فردوس مثلا نشأة، بتقولي اسمك انا فلانة الفلانية. ممكن تقولي باسم الام، او انا فلانة،
انوي قطع مثلا طاقه رزقي عن طاقه رزق فلان، رزقي خاص بي انا لوحدي. طاقتي عن طاقه فلان الفلاني او طاقه فلانة الفلانيه، الطاقه دي خاصه بي لوحدي. استرجع جميع طاقاتي المنتثره في الكون والمهدره، استرجعها لي الان. طاقه ثرائي، طاقه اموالي، استرجعها لي الان. الان انا اجمع جميع الطاقات النقيه المهدره خارجيا. اقطع جميع الاحبال المتصله باي شخص مستنزف ليا. اربط جميع احبالي بطاقه الثراء، بالاثرياء، بطاقه السعاده، بطاقه الحياه الزوجيه. يعني ممكن نقطع وممكن نربط، وكله على حسب النوايا. خلي بالك، ولكل امرئ ما نوى، ودايما اتمنى الخير. طيب هنشتغل على قانون الجذب. الف ب قانون جذب، ان انا افصل طاقتي واتحكم في طاقتي الشخصيه انا، وافكر انا بديها لمين وبتعامل مع مين. ليه؟ انت هنا عندك توازن ما بين يين ويانج، يعني طاقه الكundalini من الاخر. عندك تصالح مع الذات، عندك احلام، انت ظاهر، او تكون ممكن عمال نور، او ممكن برضو تكون شخص روحاني او شخص نوراني، او شخص انت بتؤمن بقدراتك الالهيه. كلنا بنعرف ممكن حاجه قبل ما تحصل، مين هيخبط على الباب، ممكن بنحلم كل واحد ليه طريقه، كل واحد ليه طريقه بيعرف بيها وعنده كشف بيها. احيانا بيسموها الديجافو. انت عندك الحته دي زياده شويتين يا صاحب القراءه دي، ومش كلكم، ده بنسبه 70%. فعشان كده بقول في عندنا كلنا بس بنسب متفاوته. ف 70% من اللي في القراءه دي عندهم النسبه دي وعاليه جدا. يعني من الاخر علامه الزائد، انا مش عارفه هي باينه، للزهري اهي، شايفينها؟ يا رب تكون باينه في كف الايد. شايفين علامه الزائد؟ ده غير حرف الام، ده داخل حرف الام. اجي انا عندي هنا في زائد في كف الايد اليمين، وعندي زائد تاني، انت برضو هتشوفها ام بس لان هي صغيره اهي في الايد الشمال. فهنا بيتنسقوا الزهريين مثلا او النورانيين، او الايد الشافيه عمال النور، او بذور النجوم. فانت بتتقلب ما بين ده وما بين ده مثلا، او عندك ده وده مثلا، او دم ملكي او دم عادي في الزهريه. فانت بتكتشف، بتحلم، ففي حاجات بتيجي تبلغك. الله اكبر، الله اعظم. فما انك انت زهري فهتلاقي طريقه تخرج بيها، لان انا كنت بتكلم في الزهري والاذان الدم طبعا. فهتلاقي طريقه تعرف بيها وتخرج بيها من العلاقه دي، وانت اوريدي بتقوم نفسك دلوقتي بتظبط امورك. فالوضع هنا مختلف تماما. انا شايفه اعاده بناء لحياه جديده عندك، او بطريقه جديده. طيب لما اجي اخد ورقه من الانجل نشوف هتقول لنا ايه. حالة الطرف الثالث، قد يتدخل أشخاص آخرون في هذه العلاقة ويقللوا من قدراتها الكاملة. حالة الطرف الثالث أنا قلت لك كده كده هو بيخرج من الطرف الثالث، بيستعد إن هو ينهي، بيستعد إن هو يغير من نفسه، لكن هو لوحده، هو لوحده. طيب شخص أنا مش شايفاه كشخص يستحق فرصة تانية، عشان تكون عارف. يعني ما تحاولش تعاتب نفسك او تتراجع في الافكار اللي انت حاططها في دماغك. اكتركوا هنا واخد قرارات يجب النهي، او يجب ان انا انهي الاسلوب بتاع العلاقة اللي احنا ماشيين بيه، تغيير اسلوب العلاقة اللي احنا ماشيين بيه. ابراج اللي ظاهرة معايا، ظاهر معايا الجوزاء والسرطان والميزان، عذراء، دلو، جدي اسد، حمل، حمل تاني، 2 حمل ورا بعض، سرطان تاني، قوس، قوس، جوزاء. دي الابراج اللي ظاهره معانا، وخليكم متواجدين معانا وبنكمل دلوقتي مع بعضنا ونشوف ايه مشاعره تجاهك وناوي على ايه.
مشاعره تجاهك وناوي على ايه. طيب بصوا بقى، مبدئيا عشان تكون عارف، انت والشخص ده يا اما توأم كرمي يا اما توأم شعلة او توأم روح، دي حاجة. واتوقع ان انتوا الاتنين توأم شعلة، ولكن الشخص ده شخص مجهد جدا، واتوقع ان انتوا كان ليكوا مقابلة قبل ذلك في حياة ما سابقة، او ليكوا نصيب وقدر مع بعض، وشايفة ان انت عطيت للشخص ده حب غير طبيعي، ومش سهل عليك تخرج من العلاقة رغم ان انت مقرر وحاولت وبتحاول. بس هي العلاقة هنا بيقولك يجب الانتهاء، يجب الانتهاء. خلي بالك، ارحل. البعض ليكوا ممكن يكون دي اخر مرة هترحلوا فيها، او اخر طلقة مثلا، يقولك اتطلقت مرتين قبل كده ودي التالتة فخلاص شكرا. طيب هنا بيقولك ايه؟ هنا الكينج اوف ووند والكوين اوف ووند، انا مقلبه الورق كويس على فكرة. ده معناه ان انتوا الاثنين ممكن تكونوا توأم روح، توأم شعلة، بس انا اتوقع ان انتوا الاثنين توأم شعلة. بس الشخص ده صعب جدا، صعب جدا معاك. شخص ممكن فعلا حطك في حياته لان هو عارف ان هو جاي من حياه سابقه، او عنده الاحساس ان انت الرحله هتستمر كما استمرت قبل كده. يعني من الاخر اللي انت بتمر بيه في العلاقه دي انت مريت بيه قبل كده. ممكن تكون في حياه موازيه، يعني في حد اتنين زيكم كده بالظبط مع بعض في حياه موازيه، ونفس اللي انتوا بتمروا بيه هما بيمروا بيه، فهو جاي له الاحساس ده، فعشان كده مكمل على هذا الاساس وانت مكمل على هذا الاساس. انا قلت لك انت فيك حاجه قويه جدا. طيب الحاجه التانية، هو دايما منتصر وانت هتكشف اسراره، انت ابتديت تفهمه، ابتديت تفهم كمان الشخص ده بيلعب ازاي. الله، حلو قوي. طيب خلي بالك، انت عندك شهرة كمان قوية جدا، حظ قوي، راحة بال. عندك شراء يا اما بيت قريب، حاجة قريبة، حاجة هتحط فيها فلوس، حاجة هتطلع منك شخصية تانية. انت حاسس ان الزواج بتاعك فيه حزن كبير، مش واضح، مش علني، مش في حاجة مخفية فيه، في حد رفضه، في حد بيلعب في الجواز دوت، في حد مش عايز الجواز ده يتم، الجواز ده في السر بورقتين مثلا، الجواز ده انتوا متجوزين شرعي مثلا، بس انت حزين داخل العلاقة الزوجية، الاهل رافضينك، هو مش مديك امكانياتك. يعني الجواز ده فيه مساوئ كتير جدا، والمساوئ دي كلها بتصب عندك، انت الوحيد اللي تعبان في العلاقه دي. هتقولي هو مش تعبان يا فردوس؟ هو كداب، بيدعي التعب، بيدعي ان هو اهلك داخل العلاقه، انت كشفت الاسرار دوت. امه تستغله واهله بيستغلوه وسببوا له مشاكل نفسيه وسببوا له عقد، وجاي يطلعها عليك انت. من الاخر جاي يطلعها عليك انت. الحظ معاك وبدايات جديدة واتخاذ القرارات في محلها. احب نفسي ثم احب نفسي ثم احب نفسي وابقى افتكر الاخرين بعدين. حلو، ده عجبني جدا. ده عجبني ان انت دلوقتي بقيت مركز جدا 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 جدا، انت عايز ايه؟ حلو جدا ان انت كل ما بتبعد هو بيقرب، فبلاش تضعف. كل ما انت بتتجاهل هو بيقرب، كل ما انت بتبعد هو بيقرب. اسراره ومشاكله كلها هتكون عندك قريب جدا. اقول لك حاجه كمان، الشخص ده مشاكل ماديه ورا بعض ورا بعض ورا بعض، حصل اساءه كبيره منه ليك، اتكلم عنك بطريقه مش كويسه قدام حد او قدام ناس، داخل في تشابك مع علاقات ثلاثيه مش عارف يخرج منه، ودلوقتي برضو تاني بيدور على علاقه جديده. ده ما بيعرفش يقعد من غير علاقات، كداب كدب الابل. انت اساسا ما بتصدقوش، انت حاسس ان هو مش احسن حاجه، غير بقى انه حاطط لك مشاكل كتير جدا. بيبص بره، والمفروض ان هو يبقى متفاهم معاك ويعمل لك تمثال كده، يعمل لك تمثال كده، ولكن للاسف هو بيتعامل بطريقه خاطئه. طيب شايفه هنا ان انت بتستدعي قوتك مره اخرى، برضو الاعتدال والاتزان. عندك سفر، يا اما سافرت، يا عندك سفر، يا شراء حاجه في مكان بعيد عنك، او هتروح سفر كشغل او كمجهود او كعمل. فهنا انت مهتم حاليا لامر ذاتك. طيب هو بقى هيعمل ايه؟ هو هياخد على عينه،
هو هياخد على عينه، سواء كملت معاه ما كملتش معاه، انت خلاص ناوي تعامله معامله انت لا تصلح، انت مش في الحسبان، انت مقرر ذلك. ودي احلى حاجه ظاهره معايا النهارده. طيب رقم 7، يا سلام، البنت الوردة التعبان. رقم 7 ده بيتكلم عن حاجات قدرية كتير جدا، حاجات إلهية. البنوتة انت متشافة حبيبتي، انت متشافة والله. كن حذرا من الغيرة والغدر والخيانة، ولمن تمنحهم ثقتك. خلي بالك، بيقولك كن حذر من الغيرة والغدر والخيانة، ولمن تمنحهم ثقتك. ما تديش ثقتك لحد، ما تثقش في حد. استخدم الحس المنطقي وابتعد، لأن هذه الأنياب ستتوهج عاجلا أم آجلا. الشخص ده تعبان. الشخص ده لو انت فضلت كما انت، صدقني هيوجعك. الحب اللي يدينا احساس ان احنا مطلوبين ومرغوبين، مش بالكلام، مش بالاقناع. انا لما احس من جوه ان انا بامان، واهم حاجه الامان، هحس ان الشخص ده اوريدي هو خلاص بتاعي انا وانا بتاعته، هحس ان انا مطمن. لكن انا مش حاسس بده، هاخد 4 5 خطوات لورا وابتعد واركز انا عايز ايه. اوكي. طيب شايفه ان انت هتفرح بولادك، حياتك بتتغير، اولاد يساعدوك مثلا، شايفه ان انت هتخش علاقه جديده، بلا حب بلا دب بلا بتاع. انت النهارده احنا لما بنيجي نتجوز ما بندورش على الحب. اصل انت مش هتروحي السوبر ماركت تدفعي له حب حبيبتي، مش هتدفعي ايجارك حب، صدقيني يا حبيبتي. مش هتربي عيالك وتدفعي فلوس المدرسه حب. اختاروا بعقليه معينه، التفاهم، الحب، المساعده، المسانده، الاخلاص، الوضوح، الصراحه. لما يجي يقول لك اصل انا ماليش نفسي اكلم حد، الراجل لما يجي يقول لك انا كنت منغلق على نفسي وما اتصلتش او ماليش نفسي اكلم حد، مش عند مراته، مش عند مراته، ده مرفوض تماما. مراتك دي هي اللي بتشيل همك، بتشيل حملك، ان شاء الله تبعبع معاها. امال هتبعبع مع مين؟ يبقى انت عندك حد بره. وده اللي انا شفته هنا، ان هو قامت صامت وبيعمل صمت عقابي، خلي بالك. طيب نفتح بقى ايه رسالتين من عقله اللاواعي. بيقول لك انا عارف ان انت بتتعذب من دوني، سنكون مع بعضنا البعض قريبا. والله بص يا حاج، احنا مش فارق معانا تكون معانا او مش معانا، يعني قول لي انت في الكومنتات انت فارق معاك. اتوقع الاحساس اللي بيقول لي ان انت مش فارق معاك، فقول لي هل فارق معاك ان انتوا تكونوا مع بعضكم تاني، فارق معاك وجوده، ولا فارق معاك نفسك؟ لو انا بالنسبه لي كفردوس، انا هختار نفسي، انا مع نفسي مبسوط. انت قول لي بقى ايه الاخبار. هنا بنكون خلصنا اعزائنا واحبائنا. المجموعه الثانيه ما تنسوش تسالوا عن التخفيضات ابتداء من نزول الفيديو ده النهارده باذن الله لحد يوم 20 رمضان. لو تم العدد قبل 20 رمضان هقفل التخفيضات على كده، والتخفيضات على القراءات فقط، الجلسات كلها محجوزه. يعني لو حد عايز يحجز جلسات هيستنى اما مكان يفضى وما عليهاش تخفيضات. اما بالنسبه للقراءات انا بعمل التخفيضات عشان كنت نفس تخفيض المره اللي فاتت بس على القراءات بس. ولو العدد ما تمش حتى يوم 20 برضه هنفصل يوم 20. فالحق احجز مكانك معانا، قراءتك معانا، التخفيضات جيده جدا. اسال عليها في الواتساب، في رسائل الواتساب، وطبعا الرقم تحت في الديسكربشن او هحاول احطهم على الشاشه هنا. بحبكم جدا في الله واتمنى لكم كل الخير، كل السعاده، كل الفرحه. نتقابل في فيديو اخر.